احبتنا الكرام، راني سمعت واحد الامام قال لهم كي تروحوا تعقدوا عقد شرعي، كان امه قال تعقدوا عقد شرعي، قال لهم كي تروحوا تفتحوا ما تشدش عليه 200,000. انا راني جيت نعالجك في واحد النقطة صغيرة برك بلا ما نذكرك شكون انت. واللي راهو يصلي بكم التراويح كي تلحق 27 ولا تلحق 28 رمضان، علاه تعطولو 60 مليون 70 مليون؟ ياك هذاك المال ما يجوزش. ها اتكلموا الحق شوية. لا لا، لو كانوا ما راكم تصلوا صلاة القيام في وقتها الشرعي، بالك قال ممكن راكم تصلوها يعني بعد العشاء مباشرة، وهذا مخالف للهدي إلى هدي النبي صلى الله عليه وسلم. إيه ما تخلوناش دوك نتكلموا يعني واش راه مخبي القلب ربي اللي يعلم به. فاخونا انت باش تتكلم كلمة ولا تلقي لها بال، والله ننصحك انا من هذا المنبر، امسك لسانك، وان شاء الله هذا الفيديو يوصلك. وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.